الله. جريندايزر الله. بويا هسه انا طاير بجريندايزر، بس باوعت على القيش لقيت البنزين مصفر. دروح فول من البنزين خانة. بويا يا بنزين خانة، اذا الزم سرة هسه يقتلوا الولد ويروح. شلون اشتري لك دبة من الشارع؟ بس مشي حالك بعدين فول. ايه هاي خو شغلة. انا اخوك، هاي شنو الحماوة؟ صديق شديد؟ ها وين راح اوقف ابرد؟ انا اخوك. شنو ذول الشدابة؟ والله فلش المركبة وما اعطيها. جيبه. انه اخذنا غفض. هلا شوية. اخ يابا، ها شنو؟ ها يا رحمة والديك. لا اجيتك اخوي رعيدة. هذا شابه هذا، يلا طلعوا له الربع.